الخير خوت، صباح النور. كنتمنى تكونوا كاملين صبحتوا وعلى خير ان شاء الله، كاملين صبحتوا على خير. كنتمنى كاملين تكونوا صبحتوا بخير. المهم خوت، جينا دابا نتكاتبوا مع السيد في الرباط هنايا ان شاء الله. غادي يدي الطوموبيل، ما سخيتش بها، mais الحمد لله خير فيما اختاره الله. وال surprise غتكون في هذا الفيديو هذا ان شاء الله مورا ما نبيع الطوموبيل. حنا دابا في الرباط كما كتشوفوا، غنتكاتبوا مع السيد، نمشيو نفطروا، غنشدوا la gare، نرجعوا لكازا ان شاء الله، وتماك غادا تكون ال surprise. اسامة دارها عاوتاني، اسامة دارها من بعد عامين الخوت ديال الفراق، غادي نرجعوا معاها. ايوا نرجعوا مع المدام ان شاء الله. ما علينا الخوت، خليكم مع الفيديو، peace. السلام عليكم، معنا با مهدي. صافي بعنا ليه الطوموبيل ديالو. الصحة والراحة اخويا، الله يدخل عليك الصحة والسلامة، نتمناو ليه النجاح ان شاء الله. الله يسر لك انت في هذا. امين يا رب. لا شنو هاد اللقطة غادي نقطعها في المونتاج، صافي. المهم راه ال surprise غادي تشوفوها بالاخر ديال الفيديو ان شاء الله. ومهدي، بالصحة والراحه، كي جاتك الطوموبيل؟ الله يدخل عليك بالصحة والسلامة ان شاء الله. ايوا صافي تكاتبنا، انا غادي نمشي في طريقه وفي طريقه، وان شاء الله راه غادي نجي عند القنيطره ويجي عندي كازا ونتقهواو. والله يدخل عليك بالصحة والسلامة مهدي، الله يحفظك، ومعرفة كبيرة هذه، الله يحفظك. يلا خوت، خليكم مع الفيديو ان شاء الله تشوفوا ال surprise. الخوت، من الرباط لكازا جينا، شفتوا غير اللوغو ديال السيمو موتوغاز ها هو. الحمد لله، الحلم تحقق، الحلم تحقق. هانتوما دابا غتشوفوا اين موتور خديت ان شاء الله. خليكم معايا، غيجي ولد خالي تا هو يعاونني، ومن بعد غنمشيو نشوفوا ال réaction ديال كنزه والوليد وعمر وبرت وكلشي. ça marche. عرفتي انا دابا ما متيقش، وحق الله غادي نخرج الموتور من la maison، واحد الموتور ضخم ما شاء الله تبارك الله. خليكم مع الفيديو وما تنساوش حط like، commentaire، دور بحالكم وشي abonné. ها هي la maison ديال الموتوغاز ديال غزال، ما كاينش اللي ما كيعرفش غزال، سميتها هاجر، كنقول لها غزال حيت هي دايرة غزال. خليكم مع الفيديو. انا راه دابا مشات لي الهضره، شفت الموتور ويمشي لي الهضرة الصراحه. والمايك راه غناخذو اليوم ان شاء الله باش توليو تسمعوا الصوت مزيان. ها هي الحبيبه، ما شاء الله. ايوب لاحظ، شوف انا درب كيحسب، ايوب كيحسب، خشينا كيحسب. قلت لك خدينا هادي support ديال التليفون ناضي زوين. صافي ان شاء الله وغادي نخرجوا الموتور، غنمشي نسوري ليه بعدا l'assurance، ياك ايوب؟ ضروري. نمشي نسيري l'assurance. عطاتني غزال واحد ال casque ولكن ضخم، انا بغيت casque ديال ال cross، ان شاء الله غادي نشريه وهادشي اللي كاين. هادي زوينة ال support. ايوب، كي جاك الموتور؟ اللهم بارك. ها قول لي الصراحه. اللهم بارك. ها الصحة والراحة. الله يعطيك الصحة. هو الموتور، غندور لكم دابا الكاميرا وغادي تشوفوا الموتور، ومازال غنمشي نجيب مايك ان شاء الله باش تسمعوا الصوت مزيان. بسم الله. voilà خوت، غنركبوا دابا ال support ديال الموتور، ركب علينا السيد، اسمك الله؟ ياسين. ياسين، تشرفين ياسين. تا هو راه كيدير انستغرام، نخلي لكم انستغرام ديالو، تهلاو فيه الدراري. ركب لينا support original واعرة ما شاء الله. نوريكم contact، بسم الله. عنده ال compteur ديالو على شكل Ténéré، لا ولا داك الماطر تقريبا. هذه راه نشوف براسي. ياك ما كتزعزع ما والو. الكاميرا ديال التليفون. فهمتك مزيان. voilà خوت، هذا هو الموتور، قولوا لي بالصحة والراحة. ان شاء الله نبدا نحط لكم réel chaque jour les vidéos ديال les vlogs ان شاء الله كل نهار. القدام ديالو جاني كيشبه لشي موتور، باقي ما بغيتش نستوعب هاد القدام، surtout هاد البلاصه، شنو ما عرفتش. شي موتور مشهور عنده ال design بحال هكا. ندوز دور الرويد، تبارك الله. تبارك. حنينه. السيدة راه ما كتبغي. عظماتك ويديك. عارفين تقدر طيح ولا ما تخرج نار. الله يحفظ، الله يحفظ، الا طاح الموتور. ما كتهرش هذه. ما كيتهرسوش صافي. باش انا عجبني الموتور اكثر، كيجي مع les crash bars، الموتور كيجي عامر، تبارك الله ما شاء الله. وروني بالصحة والراحه، غتشوفوا لي ان شاء الله في انستغرام. مازال ما كملتش، مازال غنديرو les réactions ديال الوالد ووالد الدار ان شاء الله. خليكم مع الفيديو وقولوا لي الصحة والراحه. هادشي ما نقول لكم باش هاد ال stress. قلت لهم 3 شهور ان شاء الله غادي نرجع الموتور. صدقات دازت عامين غير بالضحك. ايوا الخوت، الموتور خديناه من موتو غاز عند غزال هاجر، bien sûr نقول لها غزال. تنوريكم la maison، عندهم كاع les bikers هنا، كاع les motos. ان شاء الله غادي نوريهم لكم دابا. نشوف عندهم هاد ال SVT حتى هي، تبارك الله، دي 600 ولا 650؟ 650. وهذا كيجي تا هو 600، تبارك الله. عندهم TRK 505، 500، 502 X. عندهم هاد la moto تا هي، تبارك الله، وقيلا في 450 في ماكينة ولا 400، 401. عندهم 650 هادي تا هي. عندهم تبارك الله كاع les motos. الخوت اللي خصاتو اي حاجه، غنخلي لكم localisation، راه كاينه غزال في عين السبع. كاين سيم NHT 300 تا هي، كاين سكوتر تا هو، كاين TRK 700، 702، 701. كاينه الفوج 900 ولا 800؟ هادي واقيلا 900 ولا 800. المهم كاينين كاع les motos، كاين les motos الصغار تا هما والكبار، كاين كابوتشينو، كاين بيكان، البي ام، لا البي ام لا. كاينين هاد les motos بزاف. هاد الموتور تبلاو به بزاف دراري وبنات، تبارك الله. وهاد الموتور تا هو. المهم خوت، دعيو معايا وان شاء الله تدخل عليا بالصحة والسلامه. اسمك الله قلت لي؟ ياسين. ياسين، ياسين، احسن ياسين. الخوت تبارك الله ناضي كناضي. غنخلي لكم تا هو ال page ديالو انستغرام ان شاء الله، غادي نخليها لكم نيت هنايا في صندوق الوصف، وغنخليها لكم حتى في انستغرام وفي يوتيوب. صافي با ياسين، الله يسخر، ودعيو معايا الخوت بالصحة والراحه. ضروري ننظر لك الشاشه. المهم غنوريكم الدربي ان شاء الله. ايه والله يدخل علينا بالصحة والسلامة ان شاء الله. امين. انا راه باقي ما متيقش الخوت، باش تكونوا عارفين، باقي والله ما متيق، قسما بالله ما متيق، عقلي باقي ما مستوعبش انني خديت الموضوع. ايوا ما عرفتش واش نضحك ولا نبكي. عرفتي على واش كنحلم ولا بصح؟ انا سولت با ياسين وايوب، انا واش كنحلم ولا بصح؟ والله ما عرفت واش اجي نقول. لا لا، بصح. لا. راك بصح صح. لا. والله الا راك بصح. صرفق انا خويا باش نتفكر، والله حتى ما عرفتش واش كنحلم ولا بصح. المهم خرجوا ونشوفوا واش كنحلم ولا بصح. صداع بصح ياك، فقط صافي. يا بسم الله. ما تعيطش. جاك ناضي. الخوت غادي نديماريو على بركة الله، بسم الله. ايوا انا اهم حاجة كتهمني هي السيبوره ديال التليفون باش ما نبقاش معنكش معاها. ما شاء الله، الوحشه، والله حتى الوحشه، يا الله، تبارك الله ما شاء الله. احنا مع بايكر بوز، تبارك الله، راه درنا له وياه دابا واحد الصحة ال reel والراحة خطير، الله الدراري. يعطيك الصحة، الله خلي يحفظك. خلي اللي مشي يشوفوا في انستغرام. ياك. الدراري تيشوفوا في عرفتي انستغرام. واحد ال reel راه ما يمكنش، راه ما يمكنش، راه السيد راه بزاف لا في المهم التصوير الصحة لا في والدراري، السوشيال خصاتكم ميديا. اي حاجة شي مويطرات، مرحبا بكم. الله يحفظك. ماشي غنبيعوا لكم غير موتور، والا غادي تلقاو عندنا ال garantie ديالو و l'entretien ديالو كامل ميكانيك. اي حاجة غتخصك أحسن يعني service. غتاخذ الموتور وغتجي تصاوب الموتور، واي حاجة غتخصك في الموتور. الله يحفظك. مرحبا يا بكم بايا. الدراري. شكرا بزاف. مرحبا مرحبا. الخوت خليكم مع الفيديو، راه ما سالاش الله هنا. يدخلك الصحة والسلامه. الله يحفظك، شكرا. مرحبا بكم. الصحة والراحة اخويا الله يعطيك اسامه. الصحة اخويا، العقبة لك ان شاء الله. ان شاء الله. و شحال تقاتلات الهضره.